بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشتركين معانا في قناة الدكتور. النهاردة إن شاء الله حبيت أكلمكم عن موضوع مهم جدا بالنسبة لمريض الكبد الغير متكافئ اللي هو بيكون عنده استسقاء في بطنه، اللي هو بنسميه decompensated liver cell failure with ascites. تمام؟ المريض دوت ساعات بنحتاج نكتب له حاجات للمعدة. فدلوقتي اتعمل كذا دراسة على مجموعة البي بي اي. في دراسات اجمعت ان استعمال مجموعات البي بي اي زي الاوميبرازول والبانتوبرازول والكنترولوك والحاجات دي كلها بيزود لنا حاجة تسميها سبونتينيوس بكتيريال بروتونايتس، اللي هو بيعمل عدوى في السائل البروتين الموجود في مريض الكبد الغير متكافئ. طبعا في دراسات تانية اتعملت بتقول لك ان في ويك اسوسيشن، يعني في ارتباط ضعيف بين استعمال البي بي اي والسبونتينيوس بكتيريال بروتونايتس. بس احنا طبعا خلينا في السيف سايد دايما، لان في مجموعات تانية بينفع نستعملها للمعدة. فاي مريض كبد غير متكافئ عنده اسايتس او استسقاء في البطن يفضل ان احنا ما نستعملش حاجة من مجموعات البي بي اي، وهبقى انزل لكم الدراسة في الكومنتات. دي كانت معلومة سريعة حبيت أقولها لكم. يعني يفضل طبعا نستعمل مجموعة الأنتودين، الفاموتيدين، الفاموتاك. الحاجات دي ممكن نستعملها في المريض الكبد الغير متكافئ اللي بيبقى معاه استسقاء في البطن. وإن شاء الله أشوفكم في معلومات شيقة كده وسريعة في حلقات جاية كتير. كان معاكم الدكتور خليفة مختار خليفة، أخصائي الكبد والجهاز الهضمي والحميات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.